بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن البريوريتي اللي هي الأولوية. في البداية خليني أعطيك مثال عشان تفهم فكرة الأولوية. أول إشي أنا عندي هون باراجراف، في عندي ID author وكلاس author. بزبط أعطي ID وكلاس على نفس الإليمنت بقول لك عادي، حتى نفس الاسم بقول لك برضو عادي، لأنه الID هاشتاج والكلاس دوت. طيب جميل. هون عندنا ملف الستايل. في ملف الستايل عندك هاشتاج author color red، بعدين دوت author color green، بعدين نختار باراجراف color yellow. وهون بدي أحكي لك لمين راح تكون الأولوية. الثلاثة لنفس العنصر كلهم للباراجراف، لمين راح تكون الأولوية. هاي الكيس كيس معناتها حالة، يعني هاي الكيس شو بنحكي عنها؟ conflict between selector. في عندنا تعارض في الاختيارات. فأتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. عندنا هاشتاج author ID كلاس، وعندنا هون الإليمنت لمين راح تكون الأولوية. تيجي هون عندنا فكرة البريوريتي هي الأولوية. في عندنا هايست وفي عندنا لوست. طبعا في عندنا 6 أولويات من 6 إلى 1. طبعا رقم 6 هي الأولوية القصوى، يعني هي أقوى شيء. رقم 1 هي أقل أولوية. راح نبلش برقم 5 لأنه إحنا بنعرفها من قبل، اللي هي inline style، يعني بكتب الستايل داخل كود الHTML، وهي شرحناها سابقا، تعلمنا الانلاين والانترنال والاكسترنال. بالضبط، في الانلاين ستايل هي رقم 5 في الأولوية، يعني أي ستايل راح تكتبه أنت داخل الHTML هو الأولوية له. رقم 4 بيجي ساعتها الID. طيب اتفقنا راح يكون كل شغلنا اكسترنال، أرتب، يعني يكون ملف الستايل على شكل اكسترنال، ملف خارجي، حيكون أرتب. فمعناته حتكون الأولوية للID. دايما الID هو أقوى أولوية. يعني لو طلعنا هسه على الستايل هون، أنت في عندك هاشتاج author هذا الID، عندك كلاس author، هون عندك سودو كلاس شرحناها، احكي له باراجراف فيرست child color pink، وفي عندنا هون الإيميج سيلكتور باراجراف. لمين الأولوية هسه؟ برافو عليك، الID هو أقوى إشي، فراح يكون عندنا color red. يعني إذا بكون في عندنا ID فهي الأولوية له، الأولوية القصوى للID. بعد هيك بيجي عندنا الكلاس والسودو كلاس. طيب كيف يعني؟ يعني في الحالة هاي افرض إنه ما في عندنا ID، اشطب الID، ساعتها راح يصفي عندنا الكلاس والسودو كلاس. الكلاس والسودو كلاس هدول الاثنين نفس الأولوية، يعني كتبت كلاس راح تكون أولوية له، كتبت سودو كلاس راح تكون كمان الأولوية له. طب لو كتبت الاثنين مع بعض لمين راح تكون الأولوية؟ متأكد هسه حتقول أنا مش فاهم عليك. نقطة جدا بسيطة، حكينا الكلاس والسودو كلاس هي الأولوية رقم 3، هي بتيجي بعد الID. طيب قلنا ID مش موجود عندي، كتبت كلاس في الأولوية للكلاس، كتبت سودو كلاس في الأولوية للسودو كلاس، كتبت الاثنين مع بعض بنفس الصفحة، كتبت كلاس وسودو كلاس زي هسه عندي هون. دوت author وباراجراف هدول نفس العنصر، لمين راح تكون الأولوية؟ للسودو كلاس. مرة ثانية عشان تفهمها 100%، يعني لو أنت عندك كلاس في الصفحة هتكون الأولوية له، والسودو كلاس لو كان لحاله بالصفحة راح تكون برضو الأولوية له، وهم الاثنين بأخذوا أولوية رقم 3. إذا كتبت الاثنين مع بعض ساعتها بتروح الأولوية للسودو كلاس. هسه إذا ما فهمتها برضو عادي، راح نطبقها كمان شوي في الكود وحتفهمها 100%، ما تقلقش. ونيجي هسه للأولوية رقم 2. طبعا كل ما نزلنا بتقل الأولوية، قلنا رقم 6 هي أعلى أولوية، ورقم 1 هي أقل أولوية. شرحنا 5 و4 و3 وهسه 2. وبيجي عندنا هسه هون فكرة الإيميج سيلكتور. ممكن تحكي هون باراجراف، هيدر 1 هيدر 2 ايميج، يعني انت بتختار الإيميج اللي بدك اياه. فهاي بتكون الأولوية رقم 2. مراجعة سريعة. 5 هي اللاين ستايل، وهي معناته انه انت بتكتب الستايل داخل صفحة الHTML، وهي تقريبا مش راح نستعملها لانه اتفقنا حنستعمل اكسترنال، ملف خارجي. الملف الخارجي حتكون اقوى اولويه للID، يعني اي ID عندك اياه هو الاولويه له. ما في عندي ID،
راح تيجي الكلاس والسودو كلاس. طيب تمام، حكينا لو كتبت كلاس والسودو كلاس مع بعض ساعتها السودو كلاس هو بتكون الأولوية له. طب إذا ما كتبت كلاس ولا كتبت سودو كلاس واخترت مثلا باراجراف، معناته هاي element selector، يعني أنت قاعد بتختار عنصر فبتكون هي الأولوية له. رقم 6 الأولوية القصوى، ورقم 1 أقل أولوية راح أشرحهم في نهاية المحاضرة. خليك معي هسه عشان نتأكد إنك أنت فهمت الاي دي والكلاس والسودو كلاس والايمج سيلكتور، بدنا نطبقهم مع بعض بمشروع. في نقطة مهمة راح تنتبه إنه في عندك هنا فولدر 20 important. هاي المحاضرة القادمة، هاي المحاضرة تم إعادة تسجيلها عشان تكون الأفكار واضحة وسهلة، فما تركز في الفولدر التحت، فاعتبر إنه مش موجود. في البادي أنا في عندي هنا باراجراف ID author، بعدين كلاس author محمد، نفس المثال اللي كان موجود عندنا في السلايد. في الستايل راح أحكي له مباشرة هاشتاج، بعدين نحكي له author وهاي كل براكت، نحكي color وهاي ريد. سيف، ممتاز، صار لون الباراجراف أحمر. لو هسه ناديت عند الكلاس دوت author كل براكت color، خلينا نحكي مثلا جرين، تمام، هاي جرين. سيف، ما صار إشي. ليه؟ مش حكينا قبل شوي أعلى أولوية لمين؟ للآي دي. برافو عليك. بدي أوقف هسه الآي دي، شو راح يصير؟ راح تصير الأولوية للكلاس. ممتاز، وهي صار لون أخضر. طيب افرض أنا ضفت سودو كلاس، يعني باراجراف نقطتين رئيسيتين، حكيت مثلا فيرست child، يعني أول باراجراف أعطيها color، خلينا نحكي يلو. هون مين صارت الأولوية؟ صارت للسودو كلاس. هون أفهمك إياها ببساطة، كان عندك كلاس لحال حتكون الأولوية له، كان عندك سودو كلاس لحال في الصفحة برضو راح تكون الأولوية له. عندك كلاس والسودو كلاس مع بعض، راح نتفقنا الكلاس والسودو كلاس هم بيجوا في المرحلة الثالثة في الأولوية، لكن إذا إجوا مع بعض ساعتها بتروح الأولوية لمين؟ للسودو كلاس. أتوقع صارت الفكرة واضحة، وحتى إذا ما فهمتها حنشرحها بشكل كثير خلال المحاضرات القادمة. نيجي هسه نحكي كمان على element selector. هاي باراجراف واحكي له مثلا color، مثلا ريد اورنج، او خلينا نحكي اورنج ريد. هذا اللون كثير حلو. انتبهنا هون انه ما اشتغل باراجراف. ليه؟ لانه في عندنا اولويه للسودو كلاس. وقف السودو كلاس، وقف الكلاس، ساعتها حتصير الاولويه للباراجراف. يمكن تخربط بين الاورنج ريد والريد، فعشان هيك بدي اعطي مثلا هون جراي، نكتب هون جراي لون رمادي. يا سلام، هيك احنا امورنا تمام. اتمنى تكون الافكار واضحه وسهله. اخر نقطه حاب اشرح لك اياها وهي تكرار الستايل. بدي اوقف الباراجراف، بعد هيك بدي اروح على الاي دي، خليني اشيل الكومنت. بعد هيك بدي اكرر مره ثانيه الاي دي. هلا اوثر، هاي كل براكت، بدي احكي له هون كلر، وبدي اعطي هون بينك. سيف، شو انتبهت؟ انه اخذ الستايل الثاني. طيب ليش؟ هون بيحكي لك اذا انت كررت الستايل نفس البريوريتي، الاولويه متشابهات، صح؟ هون شنو بيصير؟ اخر مره انت استخدمت فيها الستايل هو اللي بيتنفذ. يعني كلر ريد وهون كلر بينك، وين اخر واحد تم استخدامه؟ تحت. يعني ابسط لك الفكره، اخر ستايل انت بتكتبه من نفس الاولويه هو بيتنفذ. حتقول لي ليش انا اصلا اكرر الاي دي مرتين؟ هون بتصير معك لما يكون عندك مشروع كبير بدون ما تحس ممكن تكرر انت الاي دي اكثر من مره داخل صفحه الستايل. مش شرط بس الاي دي، الكلاس والسودو كلاس، وهسه راح اطبق لك اياها. فلازم تفهم انه دائما اخر ستايل انت بتكتبه من نفس الاولويه هو اللي بتطبق. خليني اعطيك كمان مثال. بدي اجي هسه على الاوثر، اوقف الاي دي طبعا، هي اعطاني جرين. ارجع كرر الاوثر كمان مره، خلينا نحكي مثلا هون
بلو. سيف، هاي صار اللون أزرق. طيب ليه؟ لأنه الاثنين نفس الأولوية، لكن دائما حينفذ آخر ستايل أنت بتكتبه. نرجع نسوي على الثنتين كومنت. طيب هسه هون التحدي إلك، طبق فكرة السودو كلاس نفس ما طبقتها على الكلاس. حتكتشف دائما إنه في النهاية آخر ستايل بيكون من نفس الأولوية هو اللي بتطبق. وطبقها كمان على الباراجراف، هتلاقي كمان قيمة سيلكتو إذا كررته أكثر من مرة داخل الستايل آخر تنسيق هو اللي راح يتنفذ. أتمنى تكون الفكرة واضحة وسهلة. نيجي هسه على الأولوية رقم 6 والأولوية رقم 1. اتذكر أن المحاضرة القادمة راح نحكي عن الامبورتنت. نرجع على السلايد. رقم 1 Universal Selector، وهي عبارة عن النجمة، وهي إن شاء الله راح تكون موضوعنا في الدرس رقم 22. يعني حنشرحها لقدام في المحاضرات القادمة. الأولوية السادسة هي أقوى أولوية not important، وهي حتكون موضوعنا في المحاضرة القادمة. بتوقع هسه صار عندك فكرة عن الأولوية وكيف تتعامل معها. آخر تريك حاب عنك إياه وهي الديف تول شغلناها في المحاضرة السابقة. شوف معي، باجي هون بعمل رايت كليك انسبكت. هنا راح يوريني إذا مثلا اخترت محمد زي هيك، طبعا عامل عليهم كلهم كومنت صح؟ بدي اشيل لك الكومنت عنهم، شو رايك؟ بدي اشيل عن الاي دي زي هيك، شيل الكومنت، وشيل كمان الكومنت عن الاوثر، يعني اشيلها من هون واضيفها تحت، واشيلها كمان عن السودو كلاس. اسحب اوريك كيف الديفتور راح تساعد، واشيلها كمان عن باراجراف. سيف. شو انتبهت هون؟ انه الاي دي اوثر هو اللي تنفذ صح؟ السودو كلاس انشطب عليه، الكلاس انشطب عليه. انتبهت على شغله؟ لمين اعطى الاولويه؟ رتب لك يوم حسب الاولويات. اي دي رقم 1، سودو كلاس رقم 2، الكلاس رقم 3، والاليمنت سيلكتور رقم 4. فاللي بدي افهمك اياه وتحس حالك تهت في البريورتي مباشره شغل الديفتو، راح تساعدك لمين الاولويه. اتمنى كانت المحاضره سهله وبسيطه، ونشوفكم ان شاء الله في المحاضره القادمه، ويعطيكم العافيه.